السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مدونة سيلاميد للمعلوميات، معكم مؤطر قناة سيلاميد محمد عسيلة. في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا l'Access. شنو هو l'Access؟ L'Access هو la base des données، يعني مثلا les informations ديالنا كنسجلوهم في واحد ال fichier كيبقاو مسجلين. كيف ما كتشوفوا معايا هاد ال page ديال l'Access كاين actualiser، كيف ما كتشوفوا معايا copier écran، créer données، outils de base. ان شاء الله غادي نشوفوا étape par étape. اول حاجة غادي ندخلوا ال créer، ثاني حاجة كندخلوا la création de table. كيف ما كتشوفوا معايا هنا nom de champ، غادي نختاروا مثلا عندنا un personne عنده واحد numéro وعنده واحد le nom وعنده واحد l'âge. هادشي اللي غادي ندخلو ان شاء الله. numéro type، هنا كاين بزاف les types، كاين texte court، texte long، numérique، date، على حسب ال type ديال le champ اللي عندنا. دابا عندنا numérique، غادي نحتاجو هنا numérique. ندخلو le nom، شو عندنا texte، نختارو حنا texte court. Après ندخلو date de naissance، حسن date de naissance، date de naissance، date date. هانتوما شوف وهنا دابا numéro، يعني personne ميمكنش يكون personne عنده numéro 1 و personne واحد اخر سميتو عنده numéro 1، ميمكنش. غادي هنا غادي تشوفو نكليكيو على les clés primaires، كتعطيكم واحد العلامة le clé jaune. بعدها نديرو contrôle S، contrôle S، نسجلو table. ال table غادي نسميوه personne personne. OK صافي، كيجي لهنايا les tables، ها هو اللي سميناه personne. اول élément عطانا zéro، يعني اول شخص معنا باقي ما كاين حتى شي واحد، هو كيعطي automatique zéro. نبداو بواحد، نكتبو واحد، كتبو واحد le nom محمد أصيلة. يمكننا نوسعو هاد les cases. هنا la date de naissance، la date de naissance، نعم la date de naissance 2000 /06 06. ندخلو numéro 1 ياسين اش كذلك نعطي 05 le mois 12 2002. هكذا كنكونو سجلنا عندنا واحد la base des données، كنعطيو le numéro. وهنا كتنتهي الحلقة ديال اليوم. كنتمناو انكم تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وباش يوصلكم اي جديد كيتعلق بقناه سيلاميد للمعلوميات ديال مجال l'informatique. ما عليكم الا بالضغط على زر الاشتراك على القناة، وما تنسوش كذلك الضغط على زر الاعجاب. وشكرا، كنتمنى الفيديو يعجبكم، ودمتم برعاية الله.